لو حابب تتفرج على ملخص اول 4 حلقات هتلاقيهم في اللينك اللي فوق ده. بعد ما جمال شاف الفيديو اللي بيغتصب فيه كريم سلمى الدم غلي في عيوقه وما بقاش قادر يستحمل، وقال لاخوه حسن احنا لازم نخلص على الواد ده، اعرف لي مكانه فين وبسرعة. وحسن قدر يعرف المكان اللي الواد كريم ده مستخبي فيه، وخد جمال عشان يشوفوا المنطقة، بس لقوا الكومباوند ميشق كميات. فحسن قال له ما تقلقش يا اخوي هنشوف لها حل. في نفس الوقت ده جيهان كان بتتعلق بأي قشاية تعرف من خلالها مين اللي قتل بنتها، ولقيت واحد بيبعت لها على الموبايل ويقول لها لو عايزة تعرفي مين اللي قتل بنتك جهزي فلوسك. بس جمال قال لها بلاش تسمعي الكلام ده، دول تلاقيهم شوية عيال ولاد حرام عايزين يلهفوا القيشين ويصطادوا في المية العكية. بس هي ما سمعتش كلام جوزها وقامت مجهزة الفلوس اللي طلبها منها الواد وحطتهم في الشنطة، وراحت تقابل الواد في المتيو زي ما هو قال لها. واول ما المتيو جه قال لها يكبي يا دوبك هي يكبت من هنا، وقبل الباب ما يقفل جه واحد وسرق منها الشنطة وهي ما بقتش عارفة تعمل ايه وقعدت تعيط. المقدم هشام هو والنقيب مصطفى كانوا عاوزين يوصلوا يا اما الكريم يا اما الباسم، واحد منهم. فسألوا أمينة مين ممكن يوصلنا للعيال دي، فقالت لهم على بنت صاحبتهم اسمها جيكا. راحوا لها النادي وحاولوا يعرفوا منها اي حاجة او لو حتى تعرف مكان باسم او كريم، بس البت قالت لهم لأ ومعرفش حاجة. وده خلى هشام يشك فيها وفضل مستنيها لحد ما خلصت عشان يمشي وراها بالعربية يمكن يوصل لحاجة. وراح وراها فعلا شقة كده ولقاها مخبية فيها الواد اللي اسمه باسم. في نفس الوقت ده كان حسن وجمال حطوا الخطة التمام عشان يخلصوا على الواد كريم. اول حاجة عملوها ولعوا في عربية وخلوها تخبط في عربيتين واقفين قدام الكومباوند عشان يلهوا رجال الامن ويخشوا هم من غير ما حد ما ياخد باله منهم وهم متنكرين. وبعد كده قاموا قطعوا الكهرباء عن الكومباوند عشان الكاميرات ما تسجلش اي حاجة. ووصلوا للواد كريم فعلا، وكان ابو سلمى خلاص هيخلص عليه. قام كريم قال له والله انا ما قتلتهاش ولا لمستها حتى، واللي كانت في الفيديو ما كانتش سلمى اصلا. وحكاله على الموضوع كله بقى، وانه كان بيحب سلمى بس سلمى قالت له انت ولا بتحبني ولا نيلة، انت كنت مصاحبني عشان مشهورة وكده، ففكك من لعب العيال ده بقى وابعد عني، انت لا بتحبني ولا بتحب حد، انت عامل زي العيال الصغير لما يكون عايز الحاجة يقعد يدبب برجله في الارض. اكبر بقى يا كريم. قال لها يعني انت بتعملي ده كله عشان اللي اسمه عبد الرحمن ده، هتسيبيني انا عشانه؟ فقامت هي سابته ومشيت وقالت له لو غيرت مني تاني او حاولت تكلمني انا هفضحك على النت، وتفت عليه ومشيت. بس نسيت الباروكة بتاعتها في عربيته، فهو قام خد الباروكة وحب ينتقم منها، وقام ملبسها للبت اللي اسمها جيكا، واتفقوا انهم مش هيظهروا وشها في الفيديو بس هينادي عليها باسم سلمى عشان يفضحها في وسط النادي. قام جمال قال له يمكن انت ما قتلتهاش ولا عملت فيها حاجة بس نيتك كانت وحشة يا ابن الكلب. ونفس الكلام اللي قاله كريم قاله باسم للمقدم هشام، وقال له كمان ان جيكا كانت موافقة على كده عشان هي كمان بتكره سلمى وعايزة تنتقم منها، لان كل الناس كانت تعرف سلمى وبتحبها ومحدش كان بيحب جيكا ولا شايفها، وكانوا بيكرهوا جيكا حتى كريم ذات نفسه كان بيكرهها. فهشام قال له ماشي، طيب انت تعرف كريم فين دلوقتي؟ قال له يا باشا والله معرفش، بس هو عنده فيلا كده لسه بتتشطب في كومباوند محذوف ممكن يبقى فيها، واداله عنوانها. راح هشام هناك لقى الواد انتحر. بس بعد ما جمع هشام المعلومات في دماغه وحادثة العربية المولعة والكهرباء اللي قطعت، شك ان دي جريمة قتل مش انتحار، وقدر ياخد تليفون الواد يمكن يقدر يوصلهم لحاجة. وحصل هنا اختلاف بين الاتنين. مصطفى قال لهشام وفيها ايه لو الواد ده كان اتقتل ما انتحرش، ما هو يستاهل كده يا فندم. قام هشام قال له يبقى احنا كده في غابة، اللي حصل ده اسمه جريمة واللي يتكابها لازم يتحاكم. امال احنا شغلانتنا ايه يا حضرة الضابط؟ احنا نقبض على الجاني ونقدمه للعدالة، ما ينفعش احنا نحقق العدالة بايدينا ونفضل نمشي في الشارع نقتل في الناس. ولو مش عاجبك الكلام ده يبقى تقلع بدلة الضابط وتشتغل حاجة تانية. قام مصطفى قال له يعني لو الواد كريم ده كان عمل حاجة كده مع بنت من قرايبك كنت هتسمي اللي حصل ده ايه؟ قام هشام رد عليه وقال له جريمة برضه. وروح حسن وجمال البيت، وحسن حب يطمن جمال وقال له ما تقلقش يا اخويا محدش خد باله من حاجة، ولو حد خد باله انا هفديك بروحي يا اخويا. هشام ومصطفى قعدوا يقلبوا في تليفون الواد كريم بقى، لقوا عليه صور وفيديوهات كتير لبنات عمل معاهم حاجات وحشة، وكمان حسوا انه مجنون بسلمى وانه كان بيتخانق مع واحد اسمه عبد الرحمن مضيف في النادي وبيقول له ابعد عن سلمى احسن لك بدل ما اوديك ورا الشمس وتاريخك الاسود كلنا عارفينه.
قام عبد الرحمن قال له انت هتنسى نفسك يلا يا ابو شخه ولا ايه؟ ولو انت متحمي في ابوك فانا ورايا اللي اجمد من ابوك. فراحوا عشان يعرفوا ايه قصة الواد عبد الرحمن ده وايه تاريخه الاسود ده كمان. واتاريه ده واد برضه مشيه مش كويس، وانه غلط مع بنت وحملت منه وكان الموضوع هيتفضح، فقام اضطر انه يتجوزها. وغلط برضه مع كذا بنت تانية، فقعدوا يتكلموا معاه يمكن يقدروا يوصلوا لحاجة، بس قال لهم انا علاقتي بسلمى زي اي بنت بتتمرن معايا، يمكن علاقتنا اتطورت وبقينا اصحاب وبنتكلم مع بعض، وانا كنت بحاول اساعدها عشان تسافر المانيا تدرس تمثيل هناك وبس، وهو ده كل اللي كان بيني وبينها. قال له طيب انت يوم الخميس اللي فات كنت فين؟ قال له كنت في البيت مع مراتي. قال له ماشي. وقاموا سابوه ومشوا، وراح هشام لجيهان عشان يعرف منها معلومات اكتر عن سلمى، ولو كانت بتحكي لها حاجة عن كريم او عبد الرحمن او غيرهم. بس جيهان قالت له لا ما كانتش بتحكي لي حاجة، بس انا كنت اعرف ان كريم ده زميلها في النادي وعبد الرحمن ده المدرب بتاعها وبس. فقال لها طب وليه ما كنتوش موافقين على دراستها في المانيا؟ قالت له انا ما كانش عندي مانع، بس جمال هو اللي كان بيخاف عليها بزيادة وما كانش عايزها تسافر بره لوحدها. فقال لها طيب تسمحي لي ابص على اوضتها، ودخل اوضة سلمى قعد يدور يمكن يلاقي حاجة مستخبية هنا ولا هنا. لقى فعلا كده حساب بنكي خاص بسلمى، ومتحول منه 50,000 جنيه لعبد الرحمن و20,000 يورو للجامعة اللي في ألمانيا اللي كانت عايزة تدرس فيها سلمى. فشكوا في الواد عبد الرحمن ده أكتر وأكتر، خصوصا إنه مقالهمش حاجة عن موضوع الفلوس اللي اتحولت له من سلمى دي. فراحوله البيت واستنهزوا فرصة غيابه وقعدوا يتكلموا مع مراته، وسألوها يوم الخميس اللي فات بالليل كنت فين؟ قالت لهم كنت عند أهلي وبيتي هناك، ورجعت تاني يوم بعد الصلاة. وهما بيتكلموا كده هشام لاحظ ان ضيفة النيش مكسورة. قال لها هو مكسور قريب الازاز ده؟ قالت له اه. واستنتج في دماغه ان عبد الرحمن جاب سلمى البيت وحاول يغتصبها، بس هي كانت بتحاول تهرب منه، فقام عبد الرحمن زقها على النيش، الازاز اتكسر ودخل في رقبتها وماتت. وبتخلص الحلقة على كده. فلو عجبك الفيديو منساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتقولي كومنت عشان اكمل، ولو ما عجبكش الفيديو منساش تعمل ديسلايك وشير وسبسكرايب برضه، بس تعمل كومنت عشان ابطل.